هنا moins 150 fois 7,7 اللي هي 1125. إلا حولنا النتيجة الأخرى كتولي موجبة اللي هي هذه. دونك بي تيكال 1425 sur 11 اللي هي هذه، اللي هي لا الصوم ديال هادو بجوج. كتبقى لنا 11 هي ديال بي. دونك بي تيكال 129,55 نيوتن. هنا نديرو رقم بجوج. هنا 2 ا اي 2 ا y تيكال 250 moins 100 moins 129,55. donc a y تيكال à 120 تيكال à 120,45. دونك إلا جينا هنا اسمحوا لي نحيدو علينا هاد دابا فهمناهم. دونك هنايا هنا عندنا الصون، عندنا الصون فيه 120 اسمحوا لي راه صعيب كيفاش تكتب بهاد الكورسور بحال هكا، لأنها كتساوي هي 120 ولا ممكن نديرو ليها هكذا. اسمحوا لي غير باش تبقى في العقل ديالكم ان ا y هادي راه هي هنا، و بي هادي راه هي هنا. هكا نكونوا سالينا المرحله الاولى وندخلوا للمرحله الثانيه. المرحله الثانيه تيقول لك ديتيرميني لي نومبر دو كوب ا effectuer et déterminer la porte en section. شنو تنعنيو من هنا؟ هنا قلنا باننا عندنا لا رياكسيون ا، هنا عندنا لا رياكسيون بي، هنا عندنا الريزلطون ديالنا. هادشي اللي وصلنا ليه في المرحله الاولى. دونك قال لك لي ريغل ديالنا، لي ريغل سوفر باش نفيكتي لي كوب. On se déplace sur la poutre de gauche à droite et on effectue un coupe chaque fois que les conditions de charge changent. C'est-à-dire que l'on effectue une coupe à chaque nouvelle charge. شنو قلنا هنا؟ عندنا هنا ما بين لي رياكسيون ا اي نيوتن سون نيوتن عندنا واحد التغيير. هنا كان عندنا هنا حتى شي شارج، حتى هنا عندنا شارج. دونك هنا كنديرو واحد لا كوب ديالنا. عندنا ما بين الصون وهاد ما بين هاد الصون و هاد لي فورس ريبارتيغ يونيفيرمومون عندنا واحد التغيير هنايا. دونك من هنا كنبداو تنقطعو تنعملو لا كوب الثاني ديالنا. الا جيت هنا عندنا هنا في الريزولطون ديال هذا راه كاين واحد التغيير. دونك كنجيو هنا تنقطعو لا كوب ديالنا، تنجيو ما بين تنخرجوا من هاد تنخرجوا من هاد الفورس انفيرمومون مع بي كاين تغيير. دونك تنعملو هنا واحد لا كوب. شنو قال لنا هنا؟ قال لك اون نو كوب جامي في افي اون شارج. تنقطعوش في لا شارج، يعني ما كتجينيش لهاد هنا وتقطع، ولا تجيني لهنا وتقطع، لا، ولا تجيني الفوق لا، ما يمكنش. كنقطعو قبل ما نوصلو للشونجمون ديالنا، يعني لا فورس اخرى ديالنا قبل منا كنقطعو. دونك عندنا هنا 1 2 3 و 4، يعني عندنا 4 coupe. انا قال لك il y a changement en entrant de l'apôtre après une charge concentrée et réaction d'appui.
entrant dans une charge répartie en rencontrant une charge concentrée dans une charge distribuée كيتون une charge distribuée. بالنسبه للمراحل ديالنا بجوج هما هادو. دابا عرفنا كيفاش نحسبوا لي رياكسيون، كيفاش نعملوا لي كوب ديالنا، وفين هما البلايص اللي خصنا فين هما الاماكن اللي خصنا نعملوا فيهم لي كوب ديالنا. اللي ما فهم شي حاجه ممكن يصيفط لي في التعليق باش نزيد نشرح ليه. اللي خصو الكور ديال هاد لابارتي ممكن يصيفط ليا الايميل ديالو في التعليقات، وان شاء الله في الحصه الثانيه في الدرس الجاي ان شاء الله باذن الله غنتطرقوا لجوج ديال المراحل الاخرين اللي هما هادو: لا ريزودر لي كونديسيون d'équilibre pour chaque coupe afin de déterminer comment varie V et M, et en tout point de la section ou la calcul de valeur aux limites de chaque section.